النهاردة بقى يا جماعة هعمل لكم شوربة الدفا الرهيبة. شوربة شعرية بالفراخ والخضار، طعمها تحفة، وأحلى حاجة فيها إن كل مكوناتها في طبق واحد. في الحلة بتاعتي هنزل بشوية من الزيت وكوباية من الشعرية، بس النار خدوا بالكم تبقى متوسطة عشان الشعرية ما تتحرقش. أنا عايزة اللون ده كده جميل. ونزلت بالبصل المتقطع قطع صغيرة، وهنزل بعد كده بالجزر برضو نفس الشيء متقطع قطع صغيرة، وهنزل بعودين من الكرفس الفرنساوي متقطع صغير، ومعلقة من الصلصة. والخطوة دي اختياري، دي فراخ مسلوقة ومتقطعة نساير، بس هي خطوة لعلمك أساسية وجميلة جدا، بتتودي الطعم لحتة تانية خالص. وبعد كده هبدأ إن أنا أنزل بالشوربة بتاعتي. وعلى فكرة أنا هعمل لكم سلسلة من الشرب اللي تدفيكوا جدا في الشتاء الرهيبة، وهنزلها بعد الشوربة دي. ودلوقتي هنزل بمعلقة من الزعتر ومعلقة من الفلفل، بيدوها طعم حلو جدا. وهقلب وهغطي عليها كويس واسيبها لحد ما تستوي. بعد كده هرفع وهرش رشة من بقدونس. هي كده طبعا الشوربة خلصت. بجد طعمها تحفة يا جماعة، قنبلة من الفليفرز والفوايد رهيبة. فلو عجبكم الفيديو ما تنسوش الفولو واللايك والشير، وجربوها وادوني رأيكم فيها بصراحة.